بسم الله الرحمن الرحيم. كنشكر جمعية شباب الخير اللي قدمت لنا الدعوة باش نحضروا لهذا الدوري، اختتام هذا الدوري هذا. والحمد لله كان كما شفتوا كان الحضور جماهيري كبير اللي كيبين بانه ولاد المنطقة راه شغوفين وباغيين المنطقة يولوا فيها تيرانات بين يلعبوا. وكنشكرهم عاوتاني على قضية الشهادة التقديريه اللي قدموا لنا على قبل المسار اللي دار فريق اتحاد سوالم في كره القدم النسوية، اللي هذا العام هذا كما عرفتوا كنا راه دازت قبل بانه دازوا القسم الممتاز. المهم ما غادي نزيد والو على اللي قال ال coach ولا اللي قال السي بيتاح، وهو المنطقة راه في امس الحاجة الى تيرانات. ملي كتشوف هاد الشباب اللي كاينين دابا وكيجيو يعني كلهم باغيين يلعبوا الكره وما كيلقاوش فين يلعبوا، اما كتلقاهم يلعبوا في ال chantier، اما في ارض محروته ولا شي حاجة. هذا الشيء راه انا كنضم الصوت ديالي لهم وكنطلب من الناس المسؤولين باش يوجدوا لنا تيرانات على الاقل، ولو نجيو نتفرجوا في هاد الوليدات اللي كيطلعوا دابا، لا وليدات ولا بنيات، يعني كل شيء باغي يلعب كره القدم au moins يوجدوا لهم شي تيرانات فين يلعبوا. وكنشكركم سي ابراهيم اللي كتواكبنا دائما.